عبالهم انا متونسه هاي بالانشر وهاي، بس ما يدرون خلف الكواليس شنو. تعبانه. اي والله. يعينك ان شاء الله. اعطيك هسه هديه. اللي يدري والما يدري ما يدري. اللي يدري يدري والما يدري كمشة عدس. يمكن انا ما اعرف بالامثال. شو تقول؟ ما يدري، حتى المخرج ما حد يدري. هاي هديه بسيطة مقدمه من الكوخ للازياء طبعا. يا رب. امين. طبعا اني اشكرك على هذا اللقاء واتمنى لك يا ربي مسيره فنية ناجحة. امين. كلمة المتابعين، اكيد عندك متابعين. متابعيني اموت عليهم، اموت عليهم. ما هم يموتون عليك. والله العظيم، يعني حتى من انشر شيء مثلا مو ما متعودين عليه انه انشر شيء طبيعي، مثلا اذا شافوا ملاحظين شيء اباوع بال record بالتعليقات الخاص direct، بيج شيء، بيج بنات ولد، شقد حلوة انت هاي. حتى التعليقات السلبية يعني هم أنا احبكم، ما يخالف. تحبكم، بتحبكم. شكرا لك حبيبي، شكرا. شكرا لك حبيبتي، هلا.